كيف القدس؟ الحمد لله. מה העניינים? אתה שומע אח שלי, הכביש סגור כרגע. الدنيا قاعد لك عنا ناس بكره بتحوني من الشغل. شو في كله تمام؟ في شي حاجز على الفوت على البلد. אני ממש מתגעגע אלייך. אתה תתקדמי. תגיד, אתה יודע מתי הולך להיגמר כל המצור הזה פה? אין לי מושג. مع ميرا كل شيء تمام. أنا عم نمرق فترة مش كتير منيحة. אני אח שלו نعيفت بشروط لكحوت. نعيمي، وجيت أقول لك إني أنا بحبك كتير كتير كتير. بس كل هذا الوضع كل شيء بيرجع تمام.